السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وبحكم أنني توصلت ببعض الأسئلة من طرف فائزين وفائزات يهمهم الأمر، لديهم تساؤل عن هل هناك من تسريع فيما يتعلق باستقبال المقابلات التي تخص فائزو الديفي 24. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا أبدأ بالنقطة المهمة لكي تطمئنوا. بالنسبة للمقابلات التي تتعلق بفائزو الديفي 24 تسير بشكل منظم، ليس هناك من مشكل على حسب علمنا وما توصلنا به من أخبار، والحمد لله كل شيء على ما يرام. وأغلبية الإخوة والأخوات الفائزون بالديفي 24 منهم والحمد لله من أنهى إجراءات مقابلته بخير وسلام وتحصل على الفيزا. وبالطبع هناك بعض الإخوة ظروفهم تظل ما بين قوسين، منهم من انتقل إلى إجراء إداري ومنهم من لم يحصل على الفيزا. ونتمنى للإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على المواعيد والمقابلات عما قريب، نتمنى لكم إن شاء الله مسار موفق واطمئنوا. السفارة الأمريكية والحمد لله تشتغل على استقبال مقابلات القرعة الأمريكية بنظام، ليس هناك من مشكل والحمد لله. إذن بالنسبة للتساؤل المهم، هل ممكن للسفارة الأمريكية تسرع من استقبال المعنيين بالفوز بالديفي 24؟ وهل يمكن للذين هم فائزون بالديفي 24، ونؤكد على الذين لم يصلوا إلى الإجراءات الأخيرة أي الموعد والمقابلة، هل يحق لهم أن يطلبوا تحديد مقابلات أو تحديد مواعيد لهم عند انتهاء إجراءات الديفي 24 أي في شهر 9 المقبل من هذه السنة، أي السنة الحالية 2024؟ وسوف أجيب هنا بالواضح وبصريح العبارة عن هذه التساؤلات المهمة المطروحة من طرفكم هنا للتأكيد. بالنسبة للتساؤل الأول عن هل ممكن تسريع المقابلات من طرف السفارة الأمريكية بالطبع والتي تخص الفائزين المحددة مقابلتهم، نجيب بأنه جميع المقابلات التي تستقبل من طرف السفارات الأمريكية نؤكد بأنه ليس الفائزين بالقرعة من يستقبل فقط بالسفارة الأمريكية، بل يجب أن تضعوا في الحسبان بأنه هناك نظام يشتغل عليه من طرف السفارات الأمريكية لاستقبال المواعيد والمقابلات، وهو أنه هناك العديد من المقابلات التي تمر يوميا بضوابط وبتاريخ محدد، وتشمل وتعنى بفيزات مختلفة، كل على حسب الفيزا التي هو مقدم عليها، من ضمنها فئات فيزا الهجرة المختلفة وفئات من فيزا لغير الهجرة. وبالطبع كل هذه الفئات المختلفة تستقبل بشكل روتيني وسارع المفعول في الاشتغال عليها من طرف السفارة الأمريكية. وبالطبع من ضمنها الفائزين بالقرعة المعنيين بالمقابلة التي تأتي مزامنة مع استقبال أنواع أخرى من الفيز سواء للهجرة أو لغير الهجرة، من ضمنها فيزا الشمل العائلي وأنواع أخرى لفيزا غير الهجرة، مثلا كفيزا سياحة، زيارة، علاج، دراسة إلى غير ذلك. هذا كله بالطبع يمر بمراحل نظامية تشتغل عليها السفارات الأمريكية. وبالنسبة لهذه الإجراءات التي تمر بالسفارة الأمريكية لاستقبال المواعيد والمقابلات، هي تمر بثوابت ساري فيها المفعول على كل من يعنيهم الأمر بملفاتهم المقدمة سواء للهجرة أو لغير الهجرة. وبالطبع هنا نؤكد على الذين هم محددة لهم مقابلتهم وتأتي
مزامنة مع الذين هم محددة مقابلتهم، ونخص بالذكر الفائزين بالقرعة الأمريكية. إذن السفارة الأمريكية لا تستقبل فقط المعنيين بالقرعة، بل هناك مقابلات أخرى تتعلق بفيز أخرى، ولازم تلبية طلب كل هؤلاء في أوقات فاصلة وحاسمة. وبالطبع هذا يشتغل عليه من طرف السفارة الأمريكية على كل الأصعدة، ويجب أن تضع في الحسبان في حالة تحديد موعد مقابلة الفائزين بالقرعة، فهنا الأمر صار حتميا مقابلة المعني بالموعد، إلا في حالة أنه تدارك الوقت توقيت المقابلة مزامنة مع نهاية الإجراءات الأخيرة. بالطبع هذا الفائز المعني بالمقابلة بتاريخها سوف تلغى مقابلته، لأنه الوقت المحدد للموعد هو متأخر ومقرون بالوقت الزمني المحدد لنهاية إجراءات استقبال الموعد والمقابلات على العموم في الشهر الأخير لاستقبال الموعد والمقابلات، والتي تأتي مزامنة كذلك مع انتهاء السنة المالية. أما في حالة الوقت محدد على بعد، أي عن المدة المحددة لانتهاء الموعد والمقابلات بالسفارة الأمريكية، فهنا نؤكد عن الموعد المحدد قبل نهاية السنة المالية التي تنتهي معها المواعيد والمقابلات. فهذا المعني بالمقابلة ممكن له إتمام الإجراءات للحصول على الفيزا بدون مشكل. إذن هنا أكدنا ووضحنا بأنه ليس هناك من تسريع للمقابلات بالسفارة الأمريكية، فقط هناك اشتغال بنظام على الملفات المذاعة لدى السفارات الأمريكية لأجل التنسيق المحكم على كل الملفات على حدة بدون ظلم أو لا اهتمام للمواعيد والمقابلات المحددة، سواء معناة بالقرعة وملفات أخرى تتعلق بفيزا مختلفة. وكل يعني الأوقات التي تستقبل فيها الموعد والمقابلات المتعلقة بالفائزين المحددة مقابلتهم بتاريخها تسير على حسب الظروف التي يشتغل عليها بكل السفارات. ونؤكد تلبية مطالب الكل هي دائمة، تلزم من السفارة الأمريكية استقبال المعني مثلا بالقرعة في وقته المحدد بدون تأخير، وكذلك تلزم على المعني بالمقابلة أي الفائز بالقرعة احترام الوقت المحدد له للمقابلة بتاريخها بالسفارة الأمريكية. ولا ننسى بأنه في حالة حدد موعد الفائز بالقرعة فعليه أن يشتغل على إجراءات استباقية قبل الموعد بالضبط، ليجد المتسع من الوقت الذي ممكن أن يلبي فيه جميع الوثائق المطلوبة منه في ملفه بدون زيد أو نقص يوم المقابلة. وكذلك لا ننسى أن هناك الملف الطبي الذي يظل مهما، ولكن حله يظل متاحا لإحضاره سواء يوم المقابلة أو بعدها على حسب ظروف الموعد الذي يؤخذ عند الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. هل ممكن نأخذ يعني الموعد مع الطبيب قبل المقابلة بالسفارة أم بعد المقابلة كذلك بالسفارة؟ وهذا لا يمنع، والفائز له كامل الصلاحية لإحضار الملف الطبي على حسب ظروف أخذ موعد مع الطبيب المعتمد سواء قبل المقابلة أو بعدها. إذن بعدما وضحنا بأنه المقابلات المتعلقة بالفائزين بالقرعة تمر بظروف خاصة لدى السفارة الأمريكية، بالطبع لأنها تستقبل مختلف أنواع الفيز، سواء فيز لغير الهجرة أو فيزا للهجرة. وكذلك نؤكد على فيزا القرعة الأمريكية التي هي تعنى كذلك بفيزا هجرة إلى الولايات المتحدة. ننتقل إلى الذين لديهم خوف من عدم الحصول على موعد المقابلة بالسفارة الأمريكية، ولديهم التساؤل المهم: هل ممكن أن يقدموا التماس لأجل تحديد مواعيد مقابلات لهم بعد انتهاء مثلا استقبال الموعد والمقابلات في شهر 9 المقبل من سنة 2024؟ سوف أجيبكم هنا بالواضح. القانون الموضوع في قانون الهجرة الأمريكي عن طريق القرعة واضح. هناك وقت لبداية استقبال الموعد والمقابلات هو محدد، وهناك نهاية استقبال الموعد والمقابلات بالسفارة الأمريكية
كذلك هو وقت محدد. إذا ما بين البداية والنهاية لاستقبال مقابلة الفائزين بالقرعة هناك إجراءات تمر مهمة ما بين بداية استقبال يعني مقابلة في شهر أكتوبر، وكذلك في التوقيت الذي وضحناه لكم وهو شهر 9 الذي تنتهي فيه إجراءات DV 24. وهنا نؤكد بأن المقابلات بالطبع تبتدئ في شهر 10 من أكتوبر وتظل سارية المفعول مسترسلة مستمرة إلى الوصول إلى شهر 9 من سنة 2024. هنا تنتهي إجراءات استقبال الموعد والمقابلات في هذا الشهر. إذا هذا الوقت هو ثابت ومشروط وواضح وصارم. لا يمكن مثلا استقبال الموعد قبل شهر 10، ولا يمكن أن نتجاوز استقبال المقابلات في شهر 9 من سنة 2024، لأن هذا الوقت يظل حتميا محدد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا هذا الأمر هو واضح والاشتغال عليه صارم، ويلبي لبعض الفائزين إتمام الإجراءات إلى الأخير، أي أنهم يحصلوا على الموعد والمقابلة، وبالطبع السفارة الأمريكية تستقبلهم يعني بالموعد المحدد لهم في الوقت الذي كما ذكرنا يعني قبل نهاية إجراءات استقبال الموعد والمقابلة في شهر 9. وهناك البعض الآخر ممكن وأكيد لا يتحصلوا على الموعد والمقابلة، أي أنهم لا يمكنهم إتمام إجراءات الحصول على الفيزا. وكما وضحنا لكم الوقت يحكم في استقبال المواعيد والمقابلات، أي المدة المحددة التي هي يشتغل عليها من طرف قانون الهجرة عن طريق القرعة، يظل إلزامي ومحكم على كل الإجراءات التي تتعلق باستقبال الفائزين بالديفي 24. ولا يمكن تجاوز المدة المحددة لاستقبال المقابلات سواء قبل تاريخ بداية استقبال المواعيد والمقابلات لدى السفارة الأمريكية أو بعد نهاية تاريخ استقبال المقابلات بالسفارة الأمريكية. وبالطبع وضحنا لكم أن نهاية استقبال إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024 ينتهي في شهر 9 من سنة 2024. إذن على العموم وللتأكيد، في حالة أنه انتهى كل ما يتعلق بالإجراءات المتعلقة باستقبال المواعيد والمقابلات، فلا يخول قانون الهجرة الأمريكي عن طريق القرعة لأي فائز بتقديم التماس لتحديد موعد مقابلة ما بعد نهاية إجراءات القرعة الأمريكية، لأنه كما وضحنا لا يمكن تجاوز المدة المحددة لاستقبال المقابلات. وكذلك نؤكد هذا القانون هو ساري المفعول على كل الإجراءات التي تتعلق بجميع المواعيد والمقابلات التي تعنى بالقرعة الأمريكية، سواء التي تمت في السنوات الماضية التي مرت، وكذلك هذا القانون هو معمول به وساري المفعول على إجراءات القرعة الأمريكية المستقبلية والتي تعنى بالسنوات المقبلة. إذن عند انتهاء إجراءات DV 24 ولم يلحق الفائزين بالركب الذي سبق من الفائزين الذين حصلوا على الفيزا وأتمموا الإجراءات، فلا يمكن فعل أي شيء. ونؤكد انتهى الأمر رغم الفوز بالقرعة، ويجب تقبل الأمر كيفما هو ممكن لهذا الفائز أو الفائزة الذين لم يلحقوا بإتمام الإجراءات الأخيرة للحصول على الفيزا أن يشتغلوا مستقبلا على التقديم على القرعة من جديد في السنوات المقبلة، وهذا مخول لهم رغم أنهم فازوا سابقا وللأسف لم يكملوا إجراءاتهم. بالطبع وضحنا بأن المدة المحددة والإجراءات المتبعة تدخل في صلب كل إجراءات السارية المفعول والتي تتعلق بالفائزين. هل سوف يتمموا مثلا إجراءاتهم مع الوقت المحدد؟ بنعم أم لا؟
وكما وضحنا لكم منهم من نعم يتمم يعني الإجراءات إلى الأخير، والبعض لا يمكنه ذلك. وكذلك وضحنا لكم الأسباب، ولا يمكن فعل أي شيء ما بعد نهاية إجراءات الديفي 24 إلا تقبل الأمر كيفما هو. ممكن التقديم في مناسبة قادمة مستقبلا، لعل التقديم من جديد يحالفكم في مناسبة قادمة. ممكن إتمام الإجراءات إلى الأخير للحصول على الفيزا وتحقيق الحلم الأمريكي. وبالله التوفيق للجميع. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم اليوم في البرنامج واضحة. وفي حالة أنه لديكم تساؤلات فممكن أن تقوموا بطرح الأسئلة عبر تعليق في القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. بالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.